عاوتاني اختي lunch box، ها هي عاوتاني. هذا هو حل الامهات، بعدنا ما ندير. قلت لها اختي هنا البيض بزيت العود هكا كتبغيه. انا درت لها جوج بيتزات. ماما. كيف ما كتبغيهم، لا la sauce لا والو. نعم الماس. انا درت لها ليمون. سير ماما، سير حبيبتي، صافي. وهنايا اتاي الترموسه، كويس كويس. فين درتو لها باش تاكلوا ليا؟ شوفوا، درت لها في المنديل بحال هكا، يكون في ال rose. هذا هو الشرط ديالها اختي. هذا ديك اي ما تمشطيش ليا، اي من هنا اي من هنا، معاناة ما عندك ما دير. هادي صافي. اليوم فقت شوية معطلة، ما فقت حتى 6:38. هادشي ما قاديتش ليها ديالها. ايوا صافي اختي، نقادو هادشي. غير ديال الماء هنا، الحمد لله. كنت غنسى ليها الليمون. اخيرا اختي سالينا الحمد لله.